السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودت لكم اثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم صالون bien اللي صارت عليه الطلبيات بزاف، انا عاودنا جبناه و toujours المتابعين تاعنا هذه حاجة يعرفوها. هذا le salon la couleur اللي تحبوها، حنا رانا في الخدمة. خوتي واش نقول لكم، toujours اثاث ثقة تخدم ال matelas بال D30، ال accoudoir تاعو درناه عريض بزاف، هنا خدمناه بال bois شكل بيارا. هاليكم خوتنا هذا deux places تاعو اللي درنا له داخل مخدوم بال bois rouge و les pieds بال hêtre، وجاي عالي على الارض للتسياق للتمساح. هذه deux places تاعو وهذا trois places تاعو. خاوتي خواتاتي كي نقول لكم فيه قاعدة مريحه، فيه قاعدة مريحه. ال accoudoir تاعو الله يبارك خرج حاجة من نوع الرفيع. ال une place تاعو كذا ومثله، هاي خوتنا ثاني خدمناه شكل بيارا تحت ب les pieds hêtre، anti-tache تاعو premier choix. المخدة تاعو اللي خدمناها متقونه الله يبارك، هاي لكم خوتنا لا من خياطة ولا من قماش ولا احنا toujours على اساس ثقة نبازيو على la finition. وش نقول لكم خاوتي خواتاتي، هذا السعر تاعو اللي درناه ب 12800 برك، و les couleurs اللي تحبوهم كاينين. واش نقول لكم المشاهدين ومتابعين قناة اثاث ثقة، زورونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.